السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير مرتاحين. اليوم احنا راح ندير لكم jus مليح جدا. صحيتي. سلام سلام، واش راكم؟ لاباس؟ انا وماريا اليوم رايحين نديرو لكم mojito ب les fraises، l'extrait تاع القارص ونعناع. اليوم الحال شوية سخون، donc décidé ت باش نعمل mojito. L'extrait تاع القارص déjà كنت خدمته قبل رمضان، حطيته في ال congélateur، كل ما نسحق نجبد منه شويه. واش راح نسحق؟ راح نسحق quantité تاع ال fraises، غسلتها نقيتها وقصيتها هكا، الكعبة قصيتها على ربعه، voilà كيما قاعدين تشوفوا. نحتاج كيلو سكر، ما نكتروش سكر ياسر parce que l'extrait تاع القارص déjà فيه السكر. Les rondelles تاع القارص aussi congelées، voilà pour la décoration باش نديكوري بيه. وعندي ورقات نعناع، voilà ها نعناعي من جاردينتي. Voilà راح نبداو بسم الله. اول حاجة نحطها راح نحط سكر. هي مالفه قبل مالفه نحط سكر على القارص ونخليه حتى يسيب الماء تاعو هذاك يسيب pardon، نحط السكر على ال fraises ونخليه يسيب ال jus تاعو. Mais دركا comme عندي القارص l'extrait ها هو واجد، directement رايحة نخلطهم هكا مع بعض ونرحيهم ونحط. لا، هذيك خلاها ماما نديكوري بها مع الاخر، خلاها هذيك. وهذه الشجيره aussi راح نديكوري بها مع الاخر، نحطها لهنا مع القارص. وراح نجيب الوريقات هذوما ونرحيهم مع les fraises و l'extrait والسكر. باينة ملاحة هديه. بنينه. هاي نرحيهم ونعاود نرجع. نشرب. Voilà voilà. هاو المخيط تاعنا واجد، c'est bon كملنا. ديكورينا les coupes تاعنا بالقارص بالليمون. ليمون. Voilà درك ما بقالي، شوفوا الله يبارك، كمية ماهيش كبيرة تاع ال fraises، ما واحد 500 غرام، اقل من 500 غرام، اقل من رطل. شوفوا درت لي الله يبارك ايترا ونص، ما شاء الله. ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها. ما شاء ما نعش، ما بقى لي درك غير نديكوري. Voilà هكا هكا. بينما ماما دا ديكوريه، بصح انا نحب نديكوريه ونحب ديما نديكوريه. C'est bon، راني ديكوريتو انا. دركا نخليوه، نزيدو نحطوه في الفريجيدير يبرد شوية باش نشربوه في الفطور. بقى لي غير نقول لكم bye bye. صحة فطوركم. Bye.